والله قليل ماكو. اي والله هسه تقول شنو؟ والله قليل ماكو. مشكلة. يعني مشكلة، الزرع يظل 3 ايام حتى بقى 4 ايام ويقطن. هاك شوف، هاي اليوم رابع، اي والله العظيم، اي والله رابع، ازيد من رابع، اليوم خامس. زين. إيه. قضية الاسعار شلون اليوم؟ والله الاسعار هي هذا البصل 750، هذا الفلفل ب1000. يعني نقول اسعار زينة. اي زينه، لا زينه، متوعة. هذا الخيار ب 500، باذنجان ب 750، يعني زين. المشكلة يم الناس انه هم تاثرت بالوضع، ما عندها اليوم مردود مالي حتى تطلع تتسوق. والله العظيم ماكو ماكو. هسه مرات الزرع، هذا الخيار، هذا البصل بقى شادد، البوتيتا شادد، بس هذا الطماطم وش اسمه تخرب والله العظيم، ثاني يوم الذوبل والله، اي والله خسارة والله. الله كريم. الله والديك. حياك الله، اشكرك، الله يحفظك.